تشهد بلادنا هذه الأيام ارتفاعا معتبرا في أعداد الإصابات بكوفيد-19 على مستوى نواكشوط وبعض الولايات الداخلية. وتتميز موجة الإصابات الحالية بظهور فيروسات متحورة معروفة بشراستها وسرعة انتشارها، وهو ما يستدعي بذل المزيد من الجهود الرسمية والشعبية للحيلولة دون ما آلت إليه الأمور في بلدان أخرى. وفي هذا الإطار قررت اللجنة الوزارية لمتابعة كوفيد-19 في اجتماعها المنعقد مساء أمس بتعليمات سامية من فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد والشيخ الغزواني تنظيم يوم وطني تحسيسي ضد كوفيد لتنوير الرأي العام الوطني بمخاطر الموجة الحالية من خلال القيام بمجهود وطني يساهم فيه مختلف الفاعلين والقوى الحية إعلاميا وميدانيا تحت إشراف السلطات الإدارية في كافة الولايات الوطنية، وبالتنسيق مع وزارات الشؤون الإسلامية ووزارة الصحة ووزارة الثقافة والشباب والرياضة والعلاقة مع البرلمان. وهذا العمل سيكون هذا اليوم إذانا بانطلاق حملة مستديمة للتعبئة ضد جائحة كوفيد. وإنني أحيي استعداد وانخراط مختلف الجهات الشريكة في هذا المجهود الوطني من إداريين وفقهاء وأئمة وإعلاميين وكتاب ومثقفين وفنانين وفاعلين آخرين ليدعو جميع المواطنين إلى الالتزام الصارم بالإجراءات الاحترازية من ارتداء الكمامة وتباعد اجتماعي ونظافة، وإلى الإقبال على التطعيم ضد الوباء الخطير خاصة بالنسبة للفئات الأكثر عرضة للإصابة من مسنين ومصابين بأمراض مزمنة. وعلى بركة الله أعلن باسم السادة الوزراء انطلاق اليوم الوطني للتحسيس ضد كوفيد، وأشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je suis présent ici au ministère de la Santé pour assister au lancement de la journée de sensibilisation contre le Covid-19. Donc une journée qui est marquée par tout un ensemble d'actions visant à sensibiliser les Mauritaniennes et les Mauritaniens contre bien sûr les dangers de cette pandémie, mais aussi sur les moyens de prévenir la contamination. Donc très important, rappel des gestes barrières bien sûr, distanciation sociale, port du masque, rappel aussi des mesures de couvre-feu qui ont été établies par les autorités mauritaniennes, appel à toute la communauté, appel aux imams également par le ministre des Affaires islamiques, inauguration d'un nouvel hôpital donc qui sera spécialisé dans le domaine du Covid, et puis cette caravane dont on vient d'assister au départ pour sensibiliser Mauritaniennes et Mauritaniens dans les quartiers sur tous ces gestes de distanciation sociale et sur les mesures à prendre pour se prémunir de cette maladie. Donc important, la vaccination aussi va être encore renforcée. Donc le message reste vaccinez-vous. هذا النهار اليوم يوم طالقت الدولة الموريتانية برئاسة فخامة الرئيس لتوعية المواطنين، يوم وطني لتوعية المواطنين حول ضد كوفيد، وشعار معا ضد كوفيد، إياك نكافحوا هذا المرض اللي منتشر في العالم له سنة زايدة.